الدرس 16. تدريبات على الشدة والسكون مع المد. ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال. لام فتحتين لن ضالا. دال فتحة ألف مد با شدة داب. با فتحة با دابة. دا كسرتين تن دابة. حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج. جيم فتحة جا حاجة. كاف فتحة كا حاجك. حاجوك. لضالون ولا الضالين. همزة فتحاء تا ضمته أتو. حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج. جيم ضمة واو مد نون شدة جون. نون كسرة يا سكوني. أتحاجوني. ولا تحاضون. واو فتحة صاد شدة وص. صاد فتحة ألف مد فا شدة صاف. فا فتحة ألف صغيرة فا. تا كسرتي والصافات. جاءت الصاخة. فا فتحة فا. همزة كسرائي فإي. ذال فتحة ألف سكون ذا. فإذا. جيم فتحة ألف مجا. همزة فتحة أ. فإذا جاء. تا كسرة طا شدة طب. طا فتحة ألف مد ميم شدة طام. ميم فتحة ما. فإذا جاءت الطامة. تا ضم لام سكون تل. فإذا جاءت الطامة. كاف ضم با سكون قب. را فتحة ألف صغيرة را.
فإذا جاءت الطامة الكبرى